هيدي الإطارات شوفوا شغالة، ولكن مثل ما شرحنا بفيديوهات سابقة قلنا لكم تشتغل، يعني رحلة بتشتغل، رحلة ما بتشتغل، خط بيشتغل، خط ما بيشتغل. طبعا مرحبا، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير. الأضراب 6 أيام، أحيانا بتشتغل الرحلات أحيانا لا. قطارات طبعا ما في شيء اسمه إضراب شامل، حتى الباصات شغالة، القطارات شغالة، ولكن في خطوط تشتغل، خطوط ما بتشتغل، نص خط بيشتغل، نص خط ما بيشتغل وهيك يعني. ومثل ما كنتم شايفين كله شغال، طبعا مو كله كله، ولكن جوز رحلة تمشي رحلة ما تمشي هيك يعني، او رحلة ما تمشي رحلة يعني هيك شيء. فهيك هذا يومكم سعيد من ألمانيا الجميلة. هلا والله. أحلى إضراب. هذا يوم الإضراب الأول.